الكنيسة مقدسة لأن الروح القدس يسكن فيها. لأنك إن كنت مسيحياً، فالروح القدس يعيش في داخلك. كيف لأي شخص أن ينظر إلى الكنيسة ويصفها بالمقدسة؟ العالم العلماني لا يعتبر الكنيسة المسيحية مقدسة. ليس مع كل الفضائح التي لطخت سجل المجتمع الديني. إنهم يضحكون. إنهم يسخرون منا عندما نقول إن الكنيسة مقدسة. كنيسة مقدسة، إنها أشبه بزمالة غير مقدسة. حسناً، مرة أخرى، يجب أن نعود إلى الإصلاح البروتستانتي وحتى إلى أوغسطينوس قبله. ولكن لنتوقف لحظة عند لوثر واقتباسه الشهير بأن المسيحية هو شخص سيمولوس. بيكاتور، الرمز اللاتيني الذي نستمد منه الكلمة الإنجليزية. في نفس الوقت أو بالتزامن. يوستوس تعني ببساطة عادل أو بار. كما نعلم جميعاً هي الزمن الماضي للفعل الإنجليزي يأكل. هذه على الأقل هي الطريقة التي استخدمتها بها جدتي. كانت جدتي تسألني دائماً: هل أكلت غداءك بعد؟ وتناولت غدائي. الآن هل تذكرون من شكسبير يوليوس قيصر عندما طعن قيصر وسقط ميتاً عند قاعدة تمثال بومبي، أليس كذلك؟ ويخترق السكين جسده وهو يقول إتو بروتوس. ها، ثم ماذا قال؟ ماذا قال إذن؟ ماذا قال إذن؟ أسرع، أنا أموت هنا. هيا، أنا أموت هنا عند قاعدة تمثال بومبي إتو بروتوس. ثم فالقيصر، وأنت أيضا يا بروتوس، تعني ببساطة كل ذلك فقط من أجل تلك الكلمة الصغيرة. أنا أشرح هذا لكي تتذكروا هذه الأشياء. سيمولوس في نفس الوقت عادل بيكاتور. هذه هي الكلمة اللاتينية التي تعني ببساطة خاطئ. نسمي الخطيئة الصغيرة ماذا؟ بيكاتيلو. إذا قلنا إن شخصنا ما كامل أو نقي، فإننا نقول إنه لا تشوبه شائبة impeccable، أليس كذلك؟ لذا يقول لوثر إن المسيحية هو في نفس الوقت عادل وخاطئ. ماذا يقصد بذلك؟ حسناً، هو يعني أن الطريقة التي تكون بها عادلاً وباراً هي من خلال احتساب بر المسيح لك. فعندما ينظر الله إليك، فإنه يرى استحقاق المسيح. لقد ستر عريكٌ. لقد ألبسك بر يسوع. لذا ففي اللحظة التي تؤمن فيها، ينقل بر المسيح إلى حسابك. وأنت في نفس الوقت عادل. أنت عادل أو بار ببر المسيح، ولكن ما الذي أنت عليه أيضاً؟ أنت لا تزال خاطئاً. المسيحيون لا يزالون يخطئون. وإذا كانت الكنيسة تتكون من مسيحيين، فلماذا نسميها مقدسة؟ في حين أن الكنيسة في الواقع ليست أكثر من مجتمع من الخطاة. إنها المؤسسة الوحيدة التي أعرفها في هذا العالم التي تشترط أن تكون خاطئاً للانضمام إليها. وإذا وجدت يوماً كنيسة كاملة، لا تنضم إليها. لماذا؟ سوف تفسدها. حسناً، لأنها لن تعود كنيسة كاملة بمجرد انضمامك إليها. بمجرد انضمامي إليها،
فليس هناك شيء اسمه كنيسة كاملة على الأرض. والآن هو قصد يسوع في مرحلة ما في المستقبل أن يقدم عروسه بلا تجعد ولا دنس للآب. أنا أنظر وأرى الكثير من التجاعيد تمهل، لكني أرى الكثير من التجاعيد هناك. أنظر في المرآة وأرى تجاعيد وأرى عيوباً. عروس المسيح مشوهة وفاسدة وملوثة بشكل مخيف في هذا العالم. ومع ذلك الكنيسة كجسد وحتى كأعضاء هي دائماً في طور التقديس. والكنيسة مقدسة. في الواقع يطلق على شعب الله في العهد الجديد اسم هاجيو، وهذا لا يعني مجموعة من العجائز، بل يأتي من الكلمة اليونانية هاجيوس التي تعني مقدس، وكنيسة الهاجيو أو القديسين، وكلمة قديس تعني الشخص المقدس وليس الشخص الكامل، بل الشخص الذي تم تخصيصه من قبل الله، الشخص الذي تم تكريسه. ترى، إذا كانت علامة المعمودية على روحك، فأنت مقدس أمام الرب لأن الله قد ختمك بختم لا يمحى. لقد خصصك عن الأشياء العامة وعن هذا العالم. لقد أعطاك تلك العلامة ورمز غسل التجديد. علامة الصيرورة مقدساً. الكنيسة مقدسة لأنها كرست من قبل المسيح. الكنيسة مقدسة لأن الروح القدس يسكن فيها. لأنه إذا كنت مسيحياً، فإن الروح القدس يسكن فيك. الروح القدس لا يسكن في الزوان، لكنه يسكن في الحنطة. وبقدر ما تكون الكنيسة غير المنظورة حاضرة في الكنيسة المنظورة، فإلى ذلك الحد على الأقل تكون الكنيسة مقدسة. ويقال أيضاً عن الكنيسة أنها مقدسة لأن قدرها ودعوتها ورسالتها مقدسة. لقد كنتم تستمعون إلى برنامج Ultimately مع RC Sproul. يتم إنتاج هذا البودكاست بواسطة مؤسسة ليغونير التعليمية. إذا لم تقم بذلك بعد، تأكد من تنزيل تطبيق ليغونير المجاني للوصول إلى مكتبة تعليمية كاملة من الفيديوهات والمقالات والموارد الأخرى. ما عليك سوى البحث عن ليغونير في متجر التطبيقات الخاص بك للبدء.